السلام عليكم البنات، نبداو نهارنا بالصلاة والسلام على رسول الله. اليوم حبيباتي جبت لكم madeleine تاع المحلات بدون بيض بدون حليب ولا وقفة، وانتوما موجدين ويجي واحد الخفة ما نحكي لكمش حبيباتي. نبداو حبوباتي الوصفة على بركة الله كما عودتكم. نحتاجو كاس ماء، كاس زيت ناقص زوج صباع، وكاس سكر ناقص ثاني زوج صباع، ونحتاجو ايور تاع القارص، خميرة تاع ال gâteau، vanille، سكر، ملعقة معجون، وملعقة صغيرة تاع خميرة المطلوع. نجيبو هنا كاس ماء دافي حبيباتي، ونزيدو له السكر باه السكر تاعنا هذا يذوب وما يجيش يقعد الحبيبات تاعو. ونديرو زوج sachets تاع vanille سكر ونحركو هكذا، نخلطوهم حبيباتي. تحبوا ديروا كلش على بعضه ديروا على بعضه بالبرا حبيباتي. دوك انا انتم هكذا ندير بالتدريج باش تشوفوا برك المكونات. درت مغرفه خميره تاع قهوة حبيباتي تاع المطلوع، ودرت الكاس الناقص زوج صباع تاع الزيت ها. ودوك نجيب البرا نتاعنا ونخلط المكونات كاملة باش تتجانس ويجينا القوام خفيف وهشيش حبيباتي. هكذا نمد كذوك البيضة وطلع حبيباتي منا. لازم الواحد يعرف كيفاه يدير حويجاته لوليداته. وندير مغرفه تاع معجون او عسل حبيباتي، وش عندك رشه تاع ملح، و paquet تاع وباطه تاع ايورت. انا درت عندي nature، درت nature، عندكم بالاذواق ديروا بالاذواق. وعندي مبشور تاع القارص حبيباتي هكذا، ونديرو بالبرا نجانسو كامل المكونات مع بعضهم. وكما راكم تشوفوا كاين عندي في القناة وصفات بزاف لي بلا بيض حبيباتي. نهار يطلع البيض ندوروها لي بلا بيض بان نفرحوا وليداتنا القهوة تاع العشية ولا فطور تاع الصباح حبيباتي. انا وجدتهم في الليل الفطور تاع الصباح باه يلقاوهم. هنا حبيباتي درت زوج كيسان تاع فرينه و paquet خميره تاع كاطو، ونخلطو هكذا. شوفوا نخلو الفرينة تاعنا ونخلطو ونشوفوا القوام اللي نحوسو عليه ولا خاطي. هكذا نخلطو مليح بال fouet تاعنا. نكملو كيما راكم هكذا تشوفوا. لهنا بان لي القوام شوية خفيف، ما يجيش خفيف كيما المسكوته، لازم نزيد. هنا زدت نص كاس حبيباتي تاع فرينه، زوج كيسان ونص هزت لي المقادير تاعي كيما راكم. شوفوا كيف يجي القوام ثقيل. نجيبوا لهنا les moules تاعنا ندهنوهم بشوية زيت وفرينه. انا راني ما درتش انا الفرينة، من الاحسن حبيباتي ديروا الزبدة والفرينه نتوما و les moules تاعكم، كل واحد يعرف ال moule تاعو est-ce que يلزقو ولا ما يلزقوش ولا. لهنا انا درت غير الزيت. من الاحسن اللي ما تعرفش moule ها جديد ولا دير الزبدة والفرينه، يطيبوا لكم هايلين وما تخافوش منهم يلصقوا لكم. ولا كاين les moules اخرين ثاني يلصقوا، هذا ثاني حبيباتي شوي لصقوا. وشني كي ما ديروش لما درتوش الفرينة ولا خليهم يبردوا ونطيروهم بالعقل حبيباتي. ها شوفوا كيفاه جاو خفيف هشيش، شوفوا جاو واحد القوام خفيف، تلوحي 10 حبات ما تفاقيش كيفاه جاو. شوفوا كيفاه جاو حبيباتي. نتمنى كان الفيديو خفيف ظريف عليكم حبيباتي كما عودتكم بوصفاتي. ولا هنا درت شيكولا تاع هذيك نوتيلا او بتيلا ولا كل واحد كاين اذواق واسماء بزاف. نهاهم نزينوهم لولادي يموتوا على الشيكولا. ها والله تحبوا معجون ولا. ودمتم في رعاية الله وحفظ حبيبات قلبي.